السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله وبعون الله تعالى فقست أول بيضة، وإحنا وعدناكم أنه نعطيكم التطورات أولا بأول. فبسم الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، اللهم زد وبارك، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بوادر نجاح الفقاسة اللي سبق وأن قلنا لكم سويناها من مواد موجودة بالبيت، والحمد لله رب العالمين. وسنوافيكم سنوافيكم بالتفاصيل ايش راح يصير ويانا أولا بأول. تحياتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع السلامة.